معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. لكي لا ننطفئ الهموم، كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى بنضال. ولكي لا ننطفئ الهموم، كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى بنضال. هات الكف يا مسلمنا، لا تغرق فالدنيا زوال. فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال. فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذلال. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذلال. وإذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال، لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قد طال. مهما الشر بها قد طال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة